من صغر سننا اتولدنا نحبها، حاجات كتير قوي بنعيشها فيها ونحسها. بالنسبة لك حاجة صغيرة بس لينا كبيرة، عشق من الطفولة اسمه الساحرة المستديرة. عشانها بنعافر وبنستحمل الألم، نموت احنا فداها هي كرة القدم. واحنا صغيرين كنا نلعب جوه الحارة، والحكم في الشارع عادي بينا مفيش صفارة. ولما اجيب الجول الفرحة تبقى جنان، ونستحمل زعيق ورش المية من الجيران. والجول كان باب البقال علشان قافل مش شغال، نعمل بالشنطة الجون التاني عارضة يمين وعارضة شمال. اهالينا كانوا خايفين علينا بيقفلوا لنا الباب، قطعوا كل الكور فعملنا الكورة الشراب. ولما كبرنا شوية قلوبنا بيها حاسة، ولسه في جسمنا علامة الكورة المكسة. كل ما اشوف الكورة افتكر ريحتها، وقد ايه كانت اصاباتها صعبة وقد ايه حلاوتها. كبرنا اكتر وذكرياتنا ترجع، ونعيط ونفرح ونزعق واحنا بنشجع. الكورة ذكرياتها تدينا دفعة لقدام، بيبو وبشير ويا نهار ابيض على حازم امام. اتخانقنا مع اصحابنا ياما على حب الفريق، والدنيا كانت توسع في الملعب عمرها ما تضيق. لعبنا على ملعب حمرا ورجلينا اتبهدلت، صدينا واترمينا على كذا كورة اتسددت. لما بجيب الجول بحس اني عالمي، اللي ما يحبش الكورة ده اكيد مش ادمي. لما كبرنا شوية عرفنا اكتر عنها، فيها احترام وحب وفي العالم ليها مكانها. اشول ايمن ابيض اسود، لا بالالوان ولا بالمكان. الكورة علمتنا ان كلنا انسان، بلمسة اللعيب تتحرك القلوب. الجول لوحده يجي كافي يحرك الشعوب. ولما نحس من بلدنا احساس الفراق، الكورة عندنا تزود معنى الانتماء. فاكر كل الذكريات والاغاني والمزيكا، فاكر اخر دقيقة في الصفاقسي لابو تريكة. محدش قدنا خدنا افريقيا 7 مرات، فرقتنا بتشرفنا وتعب المنتخبات. قالوا علينا كتير برازيل العرب، راسنا دايما مرفوعة والكورة هي السبب. في ناس كتيرة لسه برضو ما بيحبوهاش، برضو لذة التقسيمة هما ما حسوهاش. للكورة ما بتحسش ولسه مش فاهم، شوف انت فرحت ازاي لما صعدنا كاس العالم. كلنا واحنا صغار حلمنا نطلع لعيبة، ولو ما متش في الملعب تبقى في صدرك عيبة. زوغنا ياما عشانها من المذاكرة ومن الدروس، ولعبنا ياما ودي ولعبنا على فلوس. لما يكون في تمرين نمشي زي الألف، الكورة للطفل المصري هي الحلم وهي الهدف. لو في حجز كورة أنا أول واحد موجود، وأحس بلذة لما يقولوا عني لعيب رخم فرهود. كنا نتخانق في الملعب وساعات بنضرب بعض، وأول ما نطلع من الملعب إحنا إخوات في ظهر بعض. الكورة فيها حرية وإحساس بشرف الولاء، وأحس بكبر المسؤولية لما بشوط ضربة جزاء. علمتني خاف على اللي ضدي عمري ما أذيه، ولو كان صاحبي مش قادر أفضل أحفز فيه. شفنا اللي بطلوها بسبب الإصابات، وقد إيه نفسهم يلعبوا ويرجعوا اللي فات. احنا متأكدين إن الكورة مش غدارة، عشان زمان كانت حميانة من شرب السيجارة. احنا هنمشي ورا الكورة مهما فين تروح، هي الوحيدة اللي تفرحنا وترد فينا الروح. ده الحلم كل واحد فينا، الكورة كانت مفتاح وكلنا كان نفسنا نكون زي محمد صلاح. وزي ما الكورة كتير في حضننا نامت وباتت، في ناس وهبت حياتها للكورة وعشانها ماتت. يبقى ازاي تبقى شايف ان الكورة حاجة عادية؟ الكورة بالنسبة لنا حاجة كبيرة ومسؤولية. اوعى حد يتجرأ ويتفه من الكورة، ما تعبش فيها دي عندنا منطقة محظورة. لعب الكورة لينا اصبح لذة اصبح عادة، الكورة لينا شيء اساسي ومصدر للسعادة.